غابت عني وتركت قلبي يتناثر. غابت عني حبيبتي مع الركب الظالم المسافر، فحملت عصا الترحال وفي جيبي وريقة للحبيب المسافر. أبحث عنها في كل أرض، في ليبيا، في تونس، في لبنان، أو حتى في الجزائر. ومضيت لاهثا باحثا عنها، وفكرت حتى في نبش المقابر. وكيف لا أبحث عنها وهي التي معها قلبي طائر؟ وكيف لا أسأل عنها كل شيء غائب أو حاضر؟ ولم لا أحارب من أجلها أعتى الوحوش الكواسر؟ فهي الوطن الذي يحن إليه كل مهاجر، وهي النصر المؤزر الذي يؤمله كل مهزوم وخائر. فانظر إلى حكمة الله المتفرد بوضع المصائر. إذا بي أصادفها ذات مرة وأنا هائم حائر، فأسرعت بإخراج رسالتي التي حق لها أن تفاخر بأنها سترحل دوني هي مع الحبيب المسافر. وأنا متسمر في مكاني وعقلي قد فر به طائر، عاجز عن الحراك، وقلبي منكسر بل مفتت يتناثر. ومضى الركب مسرعا كأنه وحش ثائر، ومضى الركب مسرعا كأنه جيش ظافر، مخلفا وراءه غبارا قد حجب عني كل المناظر. فوالله ما مشى الركب على أرض بل على فتات قلبي المتناثر. وصرخت صرخة كادت توقظ كل ميت وتوقف كل سائر، فتجمع الناس حولي سائلين: ماذا دهاك يا أيها الفتى الحائر؟ فقلت: بالله إليكم عني، إني رهنت نفسي على البحث عن قلبي المتناثر. فحنوا لي ورقوا لحالي، وهبوا لنجدتي وإنقاذي من حظي العاثر. وقالوا بعد بحث طويل معي: إن قلبك ليس هنا، يبدو أنه سافر سافر سافر. فأيقنت أن قلبي ليس معي، بل هو الآن مع الركب المسافر. بالله عليك يا ركب، رد علي قلبي، والله سأكون للجميل حافظا غير ناكر. انتهت.